مرحبا، محرك تاع كليو 1.9 تكون جديدة. ولهنا بعد ما المحرك مسوه ال mécanicien، شوفوا الدورة تاعو كيفاش تعود. وهنا بعد ما يمسوه ال mécanicien non qualifié. وهنا بالطبع بعد ما يمسوه ال bricoleur.